يا بنت بصي، اساسا هقولك على حاجة. طب ماشي، ما محمد راجح اساسا يبقى ابن عمي اهو. يعني انا اصلا من اكتر الناس اللي واقفين جنبه في القضية. هقولك على حاجة بس مش تقولها لحد عشان ممكن يحصل بسبب مشاكل وكده. راجح اقسم بالله، راجح واخد براءة او وهيطلع، وهو اساسا ده كله اللي هو بقى هيعمل وبيثبته الكلام ده كله قدام الناس. زينة بس عشان الناس تسكت. ومحمد واخد براءة اساسا، بس المشكلة مش عارفين يطلعوه من الاسم علشان في ناس عاوزين يقتلوه بره، وفي ناس بتقعد قدام الاسم على طول عشان تستناه لما يطلع تقتله. واحنا عمالين نضحك على الناس ونقول لهم هيتسجنوا مش عارف ده، واساسا ده كله محمد واخد براءة، هو واخد براءة اساسا. احنا بس لسه عاوزين نطلعه من الاسم عشان اول ما يطلع من الاسم هيسافر على فرنسا على طول. هيسافر عشان هيقعد هناك بقى هو وعمي بقى ومرات عمي وكده. الناس بقى ايه، انت بقى سيبيهم هم بقى بيقولوا ايه، ده اعدام ومش اعدام. احنا بس سايبينهم كده عشان ايه، ما نبينش بقى قدامهم ان هو هياخد براءة وكده. سيبوهم هم اصلا ايه، هم في دماغهم حاجة تانية، ان محمد اساسا لسه ما اتحكمش عليه. ولسه اساسا في حاجات بتحصل يوم ما محمد هيتحكم عليه. هيبقى كذب برضه، هيبقى بس عشان بنهدي الناس وكده. فهمي بقى اي حد ايه، مش ولا اقول لك مش تعرفي حد، عشان لو حد عرف ممكن الحكاية تتفكس. انا ممكن اعرف ده بسبب الكلام اللي انا قلته لك ده، بس احسن ما تقوليش لحد.